واش المحامي يقدر يعاونني في التجمع العائلي ديالي ويسرع لي الملف ديالي؟ لانه مده هادي وانا تنتسنى ومازال ما جاني حتى شي رد، لا من la préfecture، لا من l'OFII، لا من la mairie. يعني ما جاك حتى شي جواب من عند هاد الناس هادو. واش المحامي يقدر يعاونك؟ اخوان، الله يرحم لكم الوالدين، راه من المستحيل تدفع للتجمع العائلي ويجاوبوك واحد المدة وجيزه. قليل، ولكن راه الاغلبية الساحقة ديال الناس المدة باش يجاوبوهم تتجاوز بكثير هذيك المدة او لا هذوك الشهور اللي تيقولوهم لك بزاف ديال الناس هنا في التيك توك. راه التيك توك اصديقي، انا شوف، ما تسمع ليا لا انا، كما تنقول ديما، ما تسمع ليا لا انا لا حتى شي واحد اخر. سير برجليك وقلب وسول نتايا. فالمحامي فاش غادي تمشي عنده راه ما غاديش يقول لك لا، غادي يقول لك مرحبا ويشدك بالعشرة ديال اليدين كما تنقولوا، لانه خدمته هذيك. انت فاش تمشي عند المحامي ال salaire ديالو هو نتايا، تتبان ليه انت فلوس. والمحامين هما راه براسهم عارفين بلي هاد الاجراءات ديال التجمع العائلي راه تطول وبزاف بحكم الضغط اللي كاين وبكثرة المهاجرين. والمحاميين بهذا المفهوم هذا اللي غادي نقول لكم، المحامي راه هراف، كي قلت لك راه ملي غادي تمشي عنده راه ما غاديش يقول لك لا. وكن على يقين، une fois غادي توصلك النوبة ديالك وغادي تدوز لك التجمع العائلي ديالك، غادي يقول لك المحامي راه انا زعما هو السبب، وراه ماشي هو هو السبب، او وصلتك نوبتك وصافي. لانه باش تقول لي غادي تمشي عند المحامي غادي يسرع لك الملف ديالك على واحد دافع طلب، نفس الطلب اللي دافع انت يدافعه هو قبل منك تقريبا. ما تثق راه كاينين الناس اللي دافعين بعام ونص، عامين، وغادي تجي انت يلاه دفعتي الملف ديالك وغادي يقول لك المحامي غادي نسرع لك الملف ديالك على هاد الناس هادو. صديقي، هنايا هي تيهتر عليك هاد المحامي هذا وتجي لك ديالك. انا شخصيا ما تنصحكش بالمحامي صديقي. بطبيعة الحال الا كان الملف ديالك كامل مكمول، ما عندك حتى شي اشكال، يعني clean، هنا ما تنصحكش بالمحامي. كان عندك شي اشكال، casier judiciaire ديالك فيه شي مشكل، او لا عندك شي مشكل، عندك شي حاجة اللي تقدر تاثر لك على الملف ديالك. اما الملف ديالك كامل مكمول، ما عليك بالصبر. اذا الاخوة، الا كان الملف ديالك ناضي كناضي، ما عندك حتى شي اشكال، الملف ديالك كامل مكمول، بلا ما تبقى محمق راسك المحامي وتبقى تسمع لعباد الله وتيطلقوها عليك. قلت لك انا ما تبقاش تسمع ليا كاع انايا، سير سول نتايا براسك. فالمحامي راه ما عنده باش يفيدك او لا باش يسرع عليك الملف ديالك صديقي، واعانكم الله.